امك وثم امك وثم امك. لاخوك لابن عمك تجفاك كل الناس هي تضمك. امك ان كانت تدير ما تدير لها، ما ترد لحظة شقا من لحظاتها. امك صعيب ياسر انت ترد لها، وقداش باش تعد من حسناتها. يبدا شقاها منين تم حملها، يجيها وحم يمصاط حتى مقاتها. يوفى الوحم تثقال وتثقلها، ويكثر شقاها ويلزموا خطواتها، وتعيش بين ضلوعها داخلها قلبك يدق بقلبها ونبضاتها. تسع شهر امك تحط ثقلها، اللي ما دراش يقول يا هنا نباتها. بالعكس يبدا الحمل فوق حملها، ومن ثم تبدا الام في غسلاتها، وتظل حتى حركتك تشغلها، وهي مكرست لك عمرها وحياتها. اللي تخدم لوالديك تلقى زيه، الشر تحسده والخير مش مزية. نال رضاهم واجري بلا منة على سباهم، وكيف يكبروا بالكش لا تجفاهم ولا تغيرك المرأة لا الذرية. وخليك ديما العين من تلاهم، وخليك نهضتهم نهار العيا. اخدم صافي تكيل وتلقى الكيل ديما وافي. باباك حضنه بالمحبة دافي، وامك الجنة كان بها هي. والله ما يخفى عليه الخافي، موجود عندها حسنتك والسيد. الكل مسجل ارغب الخير الموت ما تتأجل. ساعات يتيك القضاء متعجل، تندم وما ينفع ندم في العية. تفكر الصغر منين كنت مبجل، والديك ما يتيقوش فيك هدية. تفكر ايام شقاها منين كان حتى مسكنك في حشاها، وهي فرحة ما دام ربي عطاها ومتفردة رغم التعب واللية. تفكر دقايق موتها وحياها، لحظة وجودك في الحياة هذه. تفكر دخول شهرها، تفكر تعبها حملها وسهرها. تفكر الله القال ما تنهرها، واخفض جناح الذل مش مزية. هكاك حتى غلطك تثمرها، تكبر ويرجع لك من الذرية. وباباك خذها قدوة، هو تعب اليوم انتم غدوة. هو دفع بدنا عليكم فدوة، وسقم لكم بيديه كل ثنية. هو رتبقانا نسيت السدوة، وانتم عليكم فرشة الزربية. انا خدمتهم بعيوني، ومحال مني نهار رودوني. ويا رب نلقى الخير في مظنوني، ويصلح الحال ولد ولا بنية. انا نظن كان كبرت ما يخلوني الوالدين. ان شاء الله راضيين علي الوالدين، ان شاء الله راضيين عليكم. ان شاء الله ان شاء الله. الله يرضي ما علينا وعليك ان شاء الله.